ورحمة الله وبركاته متتبعينا الكرام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، دائما بالجديد. اليوم باذن الله الرحمن الرحيم جبنا لكم chambre royale ملكية فخمه، كنتوا شفتوها déjà دارت ضجه، استفادوا منها ما شاء الله. اليوم عاودنا جبناها لكم la chambre اللي تحت اسم اسينال، غرفة نوم بايادي مصرية بتعاون بايادي جزائرية، خوت مع ايادي جزائرية خرجوا لنا هذه التحفة الفنية قمة الاناقة والابداع. la chambre مخدومة en bois hêtre وكاليه hêtre، ربي يبارك. خوتنا كيما راكم تشوفوا la garde-robe تاعها، السرير تاعها كيما راكم تلاحظوا فيه. ونبدا لكم باول قطعه واللي عجبتني بزاف بزاف اللي هي la coiffeuse. خاوتي واش راني شايف في مجال الاثاث، هذه اكبر coiffeuse راني شايفها. بالا كاين كبار بالا كاين صغار، ولكن هذه اكبر coiffeuse راني شايفها، تجي géante ربي يبارك. L'encadrement تاع المراية كامل en bois hêtre، هنا تجي sculpture à main خاوتنا كيما راكم تشوفوا، même la couleur تاع ال vernis تباين اللون البني خاوتنا كيما راكم تلاحظوا في حاجة ما شاء الله. تجيب l'incision المراية تاعها، راح نسيبو le verre galaxy noir هنايا، راح نسيبو un tiroir برايه télescopique خاوتي، ما يجيش فيه des poignées ولا يجي هنا ب sculpture كيما راكم تلاحظوا فيه. Tiroir بزاف نظيف نقي نقاوه الله يبارك. Voilà راح نسيبو même هاد les poignées en hêtre، شوفوا ربي يبارك le tiroir فيها deux tiroirs كبار حاجة ما شاء الله. ومن بعد نروحوا les détails، هنا راح نسيبو هذيك la sculpture خاوتنا في le hêtre، وهاد la sculpture ما تصلحش غير في ال bois hêtre خاوتنا هكا باش تشوفوا. عندنا هنا le pied gazelle كبير ما شاء الله كيما راكم تلاحظوا فيه. الحاجة اللي عجبتني انه le pied gazelle راه avant arrière كيما راكم تشوفوا فيه، خدمة بزاف بزاف متقونه. الحاجة اللي طبعت هاد la coiffeuse هي الكرسي تاعها، بسم الله ما شاء الله، طريقه تاع ال capitonné حاجة معمره، القاعدة بال D30، هنا le pied gazelle bien sculpté، شوفوا ربي يبارك خوتنا كيما راكم تلاحظوا فيه حاجة ما شاء الله. وراح نسيبو التاج هذا la finition avant arrière bien sûr toujours حاجة la haute gamme. ننتقلوا نشوفوا السرير في النظرة الاولى يبان لك king size، هو في ال size العادي متر 90 على متر 60. Le grand dossier خوتنا كيما راكم تشوفوا فيه فيه double encadrement، حاب يقول راح نسيبو هنا ال capitonné، l'encadrement تاعو راح يكون ب le bois hêtre، même انا خوتنا كيما راكم تشوفوا l'encadrement راح يكون كامل ب le bois hêtre مع هذاك التاج مع هذيك la sculpture اللي راهي toujours à main. Les bandes le dossier محطوطين على الارض، حاجة في ال moderne، خدمة بزاف بزاف متقونه. ونروح نشوفوا les deux tables de nuit، شوفوا ربي يبارك les deux tables de nuit شحال كبار، حاجة ما شاء الله toujours le pied gazelle يخلع ما شاء الله. Un seul tiroir avec رايه télescopique قاعدة زجاجيه خاوتنا، حاجة في ال moderne، حاجة شابه بزاف مرفوده على الارض. راح نشوفوا la garde-robe تاعنا، la garde-robe ثقيلة وموزونه. Le bas كيما راكم تشوفوا فيه تجي ب la sculpture هذه، عندنا مرفوده على الارض كما حكيت لكم. شوفوا اللي ربي يبارك هذاك la sculpture، شوفوا اللي ربي يبارك ال montant، شوفوا اللي هنا يزيد يخرج ويزيد يخشان ويعراض. Même l'encadrement تاع البيبان خاوتنا راه ب le bois hêtre، شوفوا لي هذاك le hêtre الخدمة ما شاء الله، يعني ما عندي ما نقول، حاجة بزاف بزاف باهيه. ها ليكم تقسيم داخلي le haut le bas toujours بال multipli، les séparations خاوتنا بال multipli، le verre galaxy noir في الوسط. En même temps راح نسيبو deux tiroirs، même ال tiroir راح يكون les poignées تاع ب le hêtre، رايه télescopique، عندكم وين ديروا la tringle تاعكم، يعني مفينيها من الداخل ومن برا وماليها صارفين عليها. قال احنا نخرج لكم حاجة ما شاء الله خاوتي، chambre اللي يتمناها اي واحد اللي يقدر على هكا chambre ما يبخلش على روحه bien sûr. نتزوجوا مرة، حاجة ما شاء الله بسعر تاع 43 مليون و400 معنا الى جميع الولايات. خاوتنا خلونا الاراء تاعكم في commentaire، قولوا لنا واش هي الشيء اللي عجبكم في هاد ال chambre، واش ما عجبكمش في هاد ال chambre، est-ce que تقدر تستفيد فيها، est-ce que ما تقدرش، قول لنا est-ce que تستاهل ال prix تاع 43 مليون و400، مع العلم انها مخدومة باجود انواع الخشب، وهذه marteau ciseau خاوتنا وفلاحه واعرة. بارك الله فيكم على المتابعة وسلام.